بدأت رحلتنا. أحلى لحظة لحظة صعود الطيارة على كوبري الطيارة. للأسف ما صورتش اللحظة كلها بس it's okay. انطلقنا من مطار القاهرة إلى مطار رفيق الحريري في بيروت. لبنان بلد مساحتها صغيرة تقريبا 10,000 كيلومتر مربع. من الشمال والشرق بتحدها سوريا، من الغرب جزيرة قبرص. لبنان بتتكون من 8 محافظات، أشهرهم وأكبرهم محافظة جبل لبنان اللي بتقع جواها محافظة بيروت اللي هي العاصمة. من الشمال في محافظة الشمال، ومن الجنوب محافظة الجنوب وبعلبك. ده الفيو بقى من شباك الطيارة واحنا لسه طالعين من مطار القاهرة. طبعا بقى ايه مش ناقصة غير منى عبد الغني بقى تغني لنا ايه واحنا فايتين على الحدود، مستمرين في الصعود واختفى النيل الجميل من تحتنا والمدن والريف وأول عمرنا. فينك يا أستاذة منى؟ طبعا القاهرة من فوق منورة جدا، يعني تحس انها بتطلع كهرباء. اما هتوصل بيروت هتلاقي الدنيا ضلمة خالص، عندهم مشكلة في الكهرباء، ان شاء الله تتحل المشكلة. وبالرغم من الرحلة يعني مدة ساعة الا ان الطيران الشرق الاوسط نزل لنا وجبة لطيفة. طبعا دي صور بقى على الطيارة يعني في السريع كده. وصلنا المطار واستلمت العربية، لازم طبعا نصورها عشان لو فيها خدوش او اي حاجة. ما تنساش كمان تشتري خط. انا اشتريت خط من شركة تاتش. النت في لبنان رخيص جدا يعني، وريلايبل كمان، يعني الشبكة كويسة في اغلب اوقات اليوم. تمام. احسن كمان من الراوتر لان في مشكلة في الكهرباء في لبنان. صحينا تاني يوم بقى. ده الفيو من الغرفة عندي. طبعا يعني دنيا تانية، حتة تانية خالص. صحينا ان شاء الله هناخد يعني تور في الفندق. هفرجكوا على اللوبي. ده الفيو من اللوبي. طبعا احنا هنا على جبل يعني، فبالتالي شايفين المباني اللي حوالينا كلها ما يعني مبنية وسط الخضرة وسط الطبيعة. تقريبا الطبيعة صخرية جدا يعني. الجبال كمان مش جبال يعني جبال يعني مش مثلا أرض طينية مثلا، لا جبال صخر. الفيو في الحقيقة كمان أجمل بكتير يعني. ومن من الويندو كده الفيو ده الصبح ده كفاية، شوية دول كفاية الصبح بصراحة. عن جبال، أنا ما كنتش أعرف إن هي جبال بالمنظر ده. كنت ممكن محافظة جبل لبنان ماشي، لكن هي لبنان كلها جبال. تطلع من جبل تنزل على جبل، تطلع من جبل تنزل على جبل. فلازم تكون يعني اوير شوية بالموضوع ده عشان ما تروحش في هايكنج في مكان وتتعب نفسك او تخش مثلا بالعربية في مكان ما تعرفش تطلع منه وهكذا. نزل لنا الفطار طبعا. انا في الفندق اللي انا كنت نازل فيه الباكج فيها فطار، وده شيء يفضل يعني في اي فندق تنزل فيه انك تاخد فطار جوه الباكج. طبعا بينزلوا فطار بقى بشكل رومانسي. طبعا هو يسموا الفطار ترويقة، فنزلت لنا الترويقة بقى عبارة عن جبنة وطماطم وبيض اومليت ومربى. جبنة بقى بتاعتهم اللي هي زي شبه القريش بتاعتنا شوية. ده الفيو من بره اللوبي، نافورة صغيرة كده على الماشي. تعالوا بقى نروح تور بره الفندق. ده اول يوم، انا لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. فده اول يوم في لبنان. ناخد تور حوالين الفندق واتفسح في منطقة جونيا. طبعا الفندق بتاعي في منطقة جونيا. دي لبنان باختصار يا جماعة. احراش كلها زي ماليزيا وزي اندونيسيا بصراحة، ما تتفوتش يعني. اكسبيرينس ان انت تقضي 6-7 ايام في لبنان، اكسبيرينس عظيمة جدا يعني. بصراحة يعني شيء خرافي خرافي يعني. نفس تقريبا ماليزيا، يعني نفس ماليزيا وبرضو اندونيسيا شوية في نفسها كده. حتى المباني وسط الطبيعة يعني. المباني هنا لو بصينا الناحية التانية وسط الطبيعة. الشارع
طبعا لبنان باختصار هي يعني تلخيص تجربة تركيا وتجربة جنوب شرق آسيا. لو حد راح ماليزيا واندونيسيا نفس الطبيعة برضو، بتلاقي جبال وشلالات في كل مكان، يعني الشلالات في كل مكان. تعامل الناس، الحياة، اللايف ستايل، وجزء كمان من السواقة هناك، خبرة السواقة هناك. طبعا الشوارع هناك تو ويز، يعني طريق رايح وطريق جاي، مفيش ما بينهم رصيف، فانت لازم تبقى واخد بالك انت ماشي في شارع اتجاهه عامل ازاي، رايح جاي ولا ايه. مقعد السواقة زي مصر بالظبط، وطول ما انت ماشي هتلاقي المناظر دي حواليك في كل مكان واجمل من كده. يعني يمكن ده المشهد، بس المنظر جنب الجست هاوس عندي. طبعا ده تمثال بيمثل ارواح او حاجه زي كده. طول الوقت هتلاقي الفيو والمناظر الجميله الخلابه، التنوع في الطبيعه يجنن. جبل لبنان كلها جبال، عباره عن جبال طول الوقت، مطالع ومنازل. دلوقتي اتحركنا عشان نروح داون تاون بيروت، يلا بينا. وصلنا على ساحة الشهداء. اللي ورايا في الخلفية ده مسجد محمد الأمين. مسجد محمد الأمين هو الأضخم في بيروت في لبنان كلها. طبعا المسجد مبني على الطراز العثماني اللي بيتميز بأربع مآذن وقبتين، والنقوش اللي فيه بتاخد الطابع المملوكي. طبعا المسجد من أضخم المساجد في بيروت زي ما قلنا، وكمان بيسع ل5000 شخص. المسجد بيتوسط ساحة الشهداء الأكبر في بيروت. ساحة الشهداء طبعا مرتبطة بأحداث تاريخية، تحديدا إعدام 14 لبناني وسوري في هذه الساحة من قبل الدولة العثمانية بعد خسارتها الحرب العالمية الأولى، بداعي بقى يعني إن هم مساعدتهم الأعداء. وتم بناء تم تسميتها تخليدا لذكرى الشهداء. طبعا اللي قدامنا دي سينما اتحرقت في الحرب الأهلية اللي حصلت في لبنان وانتهت سنة 75. طبعا المكان ما كنتش متخيل ان هو هيكون بالجمال ده، يعني والحمام بقى والشغل العالي. طبعا جنب المسجد في قبر الرئيس رفيق الحريري. الرئيس رفيق الحريري لازم اي حد يقرأ عنه، عشان اغلب كل اللبنانيين بيحبوا الرئيس رفيق الحريري، وهو ساعد في انهاء الحرب الاهلية في لبنان، وكمان ساعد في اعادة اعمار لبنان. فهو اللي حط حجر الاساس لمسجد محمد الامين. ذكي هيدا وهيدا مبين لك الوقفه تبعه. هي الوقفه تبعه هونيك. مستعد. مستعد. احنا عايزين واحد تخين كده ومربرب زي كده، يعني يجي كده مش قادر يطير. هذا بدل مش قادر يطير. مسكت واحد اخيرا، مش هنتعشى بيه ولا حاجه، هنسيبه ما تقلقوش. عارفكم كله، يعني كل اللي بيتفرج على الفيديو عايز نفسه هفته على الحمام اكيد يعني. على فكره مش كل الناس بياكلوا الحمام، يعني اغلب الناس اللي انا قابلتهم ما بياكلوش الحمام، يعني بيقولوا احنا ما بناكلوش اساسا يعني. بس كانت تجربه لذيذه قوي ان احنا نوكل الحمام بصراحه، ما عدتش عليا قبل كده. يلا دلوقتي بقى هنروح ناخد جولة على كورنيش بيروت. اللي قدامنا دي المنارة،
وصلنا هنا على عين المراسيل. بيروت، منطقة عين المراسيل. منطقة عين المراسيل جميلة جدا ما شاء الله. اول حاجه هتلاحظها ان بيروت عاليه على سطح البحر، مش منك للبحر على طول، لا، عاليه على سطح البحر، عكس اسكندريه مثلا. زيتونة بيروت يعني منطقة الأغنياء شوية، بس لذيذة يعني لازم تزورها. تقريبا أحلى مينا، يعني مينا جميل جدا بس لكشوريوس زي ما قلنا، يعني سفن غالية ويخوت غالية وموتور بوتس غالية. يلا.